ورد يوم الخميس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. اللهم إني أسألك يا الله يا الله يا الله بما سألك به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا ودود يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما يريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء علما، لا إله إلا أنت. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم إني أسألك يا لطيفا قبل كل لطيف، ويا لطيفا بعد كل لطيف، ويا لطيفا لطفت بخلق السماوات والأرض. أسألك يا ربي كما لطفت بي في ظلمات الأحشاء، ألطف بي في قضائك وقدرك، وفرج عني من الضيق، ولا تحملني ما لا أطيق. بحرمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر الصديق رضي الله عنه. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، ألطف بي بخفي خفي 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 لطفك الخفي الخفي الخفي. فإنك قلت وقولك الحق. الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والحمد لله رب العالمين.